نحيا وعليها نموت وعليها نقابل وجه الله وعليها نقابل وجه الله وعليها نقابل وجه الله. لا إله إلا الله الغفور الرحيم الكريم العزيز الحكيم. سبحانك أنت الرحمن الرحيم. اللهم جئناك من بلاد بعيدة بذنوب عديدة نرجو رحمتك وغفرانك. وش تقول؟ تبى دار هيجي بسرعة. فلايت وايت هذا قهوة. هذه قهوة. اوكي.